السلام عليكم، اهلا وسهلا الخوت والخواتات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الصراحة الموضوع ما عندوش لا راس ولا رجلين. اول حاجة بغيت نقولها ان بعد ما نشرت البارح ذاك الفيديو ديال التكوين المهني، ذاك النصب والاحتيال اولا محاولة كسب هذيك 1200 1300 اورو بخصوص التسجيل في كما شفتوا في المدارس اللي هي عموميه gratuite، يعني ما كاين شي حاجه، وانك بعد ما كتكمل هذيك الموسم ديالك الدراسي، يعني الا كان grado medio ولا superior هما بجوجهم فيهم عامين عامين، بعد ما كتكمل على حسب شنو المهنة او على حسب التخصص ديالك، كاين واحد ال prix اللي كتسوى ديك الشهادة الدراسية ديالك titulación، وكيعطيوها لك اما 20 اورو، 25، 30، 40، 50 الى اخره. حتى البكالوريا براسها ملي كتنجح كتبغي titulación ديالك كتخلص عليها وقت ما بغيتي، دابا ولا من بعد ولا واخا زمان ما كانش هذا القانون. حيت الكلام كان طراطيش كما كنقولوا، طراطيش كلام. ولكن البارح تواصلت معايا واحد الاخت وواحد السيدة اخرى وواحد السيد اخرى، وهذا الولد هذا هو اللي صيفط لي الفيديوهات وصيفط لي الاوديوات، وانا ما غاديش نخبي لان دابا انا ما غاديش نفضح شي واحد، انا فقط غادي نسمعكم شي حاجه، ما غنحط لا فيديوهات لا والو، على جوج حوايج. لان السيد تهمينو عنده قناة في اليوتيوب، هذه انا غادي نقول التسمية ديالو، ولكن هنا كيبان لي واحد المسرحية اللي واخا تكون انت كترضع صبعك غادي تعيق، لان الصوت ديال الانسان اللي كنقولوا حنا وسيط، يعني انا مول القناة مثلا، انا مول القناة غادي نقول لك اودي انا مول القناة اللي كنقرا في l'Espagne وعندي تجربه في l'Espagne ما كنسجلش، انا غنعطيك الرقم ديال واحد السيد اخر كيسجل. كلام زوين، واخا ما عرفتش علاش كنت مول القناة وانت قاري ندير فيها الخير، نقول له سيدي ماشي مشكل، انت ما بغيتيش دير هذه القضية هذه وقلتي بغيت نبعد على المشاكل، واخا شي ما فيه حتى شي مشاكل، لانك انت كتقيل واحد الانسان صديق ديالك وصافي. ولكن داك الصديق اللي عطيتي النمرة ديالو الصوت ديالو كيتشابه للصوت ديالك، واخا كاين واحد الكلام كنحط بحال هكا بنادم كيهضر حيت دابا صوتي معروف، ولكن بلاتي نهضر وانا هكا غتعرفوا الصوت ديالي مختلف واحد شويه، يعني كاين واحد الاختلاف شويه، ولكن الصوت ديالي بحال شي واحد مدرق، يعني مدرق فمو. هذا هو، هذه المسرحية. انا دابا غادي نقول هذا السيد هذا اللي سميتو سفيان قنديل او لا كانديل سفيان، انا بالنسبة ليا ما غاديش نحط الفيديوهات ديالك باش ما يقولش شي واحد اني كنفضح. انا كنفضح الا اذا شي واحد، علاش غادي كاين جوج حوايج، جوج اختيارات عندي. هاد السيد هذا انا حيت الفيديو انا عارف، يعني قاري القانون، عارف راسي اني هاد الشيء ملي كيكون فيه المشاكل اول حاجة خصني نبلغ البوليس او نبلغ الشرطة او على الاقل تعرفوا مع من كتعاملوا. ولكن انا ما غاديش هادشي كامل، انا غنعطي الفرصة لهاد السيد باش جوج حوايج، يا اما يعتذر ويقول لكم ودي فعلا غلطه كتوقع وكنا كنغلطوا، نحيد داك الفيديو، انا غنمسح الفيديو ديالي كتشوف فيه دابا، وحتى هو يعتذر، او ما يعتذرش يدير حاجة اخرى، يمشي ويجيب لنا فيديو ولا شي مسؤول تما ويقول لك الثمن ها فين كاين، يعني يجيب لي شي ورقة كتثبت ان راه كاينه 1200 ولا 500 ولا هادي هادي. شي واحد دابا غادي يقول لي وانت كتهضر هكاك خوا خابر، انا حيت التليفون اللي عندي فيه الفيديو داك الشيء راه كنسجل فيه دابا، ولكن هبط الفيديوهات هنايا، وفي واحد الفيديو كيبان الرقم ديال السيد اللي سميتو حسن، واصلا الدراري بزاف منهم مصطفى البارودي، منهم مريم كوزميتيك، شافوا هذا الاخ اللي سميتو سفيان قنديل، وكنتمنى من الله ان هادشي يكون كله غير دعابة ولا ضحك، لان هادشي كيقطع القلب. ان الدري كيقول لك اودي يا خويا الله يرحم لك الوالدين، راني كنتخلص 3 اورو في النهار في القهوة وكنغسل الطباصل، وتقول له انت زير. واخا النمرة التليفونيه هذه كاين فيديو نديرو الدري، انا غنعيط هاد النمرة هذه والنمره ديال لايكا، ما غاديش نقول لكم النمرة شحال، كان غنعيط ليها باش نشوفوا، حيت هاد السيد هذا غتكون قلت قال سميتو حسن، واخا انا الحسن غنهضر معاه ونقول له واش كدير هاد القضية هذه، اكيد غادي يقول لي لا، اكيد غادي ينكر، واكيد هادشي كامل ما غاديش يكون. ولكن هو الا كان هو سفيان غيعرف ان ال message وصل. فاستعنا بالله، كما قلت ما غاديش نقول لكم النمرة، ولكن الا ما بين والو وما دافعش على راسو وما بين الصراحة وما تبتش عكس الكلام اللي كنقول، او على الاقل ما طلبش الاعتذار، اذا هادشي غادي نشرو. علاش ما نشروش؟ لان هادشي هذا خصو اصلا يتعاقب. كتعرف شنو هي تاخذ بنادم تقول ليه 1200 1300 وانت كتقرا في واحد المدرسة تكوين مهني gratuite وتاخذ الفلوس من عند عباد الله في المغرب، كتسمى نصب احتيال. ما هنا ما تشوفوهاش، ولكن الرقم هو خدام. ندير altavoz نسولو. الا نكون غلطت شي رقم نعاودوه من الاول ثاني. نعاودوه. ها اصلا البارح نيت عندنا اتصال ديال الصوت. حول ولا قوة الا بالله العظيم. El número marcado no existe. واقيلا هاد النمرة هادي ملاحدة. واخا غادي ندير واحد المحاولة أخرى، حيت أنايا جبت، وسمحوا لي ما غاديش نقرا ال pantalla لأن هادشي ما بغيتوش يتشاف دابا، بعد ما نشوف السيد. واخا هنا ما بقاتش خدامة، سبحان الله. واخا معليش، حتى لو ما خدماتش النمرة غادي تسمعوا الصوت وغتعرفوا واش كنكذب عليكم ولا ما كنكذبش. El número marcado no existe. يعني النمرة مبقاتش خدامة. المعنى ديالو هادشي ان هادشي مبقاش، حيت الفيديو ديال البارح وقع فيه مشاكل بزاف. الناس كاع كتبوا التعاليق وهضروا معايا في الخاص عندي في الانستغرام وفي الفيسبوك، يقول لك اودي كنا غنتزرفوا، كنا هادي كنا ديك. المهم خلينا نسمعوا الكلام ديال السيد. انا غادي نسمعكم ديال السيد في الانستغرام باش تشوفوا واش الصوت ديال سفيان. وهادشي ما كنهضرش انا بالخوال الخاوي، انا كنهضر على اساس ان كاين واحد السمية، واحد الصورة، واحد الفيديو، داكشي هابط كنتم نتوما عارفين. واخا سمعوا. وان شاء الله يكون خير. تفاهمت معاه في الثمن، ايوا صافي. قلت له صارت لك 500 اورو في الاول، ياك؟ صارت لك 500 اورو في الاول. واخا كمل. انا قلت لك الخاوه ديالي زعما كاين الا كنتي باغي تزيد عاوتاني عاد الثقة ديالك ولا شي حاجة احتاجتي الى سقسي هو الا بغى الدنيا هادي، فهمتيني؟ قول له نصاردو من سفيان وسفيان يعطيهم لك، فهمتي؟ صاردوني انا ولا كتصاردو منه هو ديك الساعة ديك اللي وصلوا لي قال ديك الساعة ديك باش يجي عنده الفلوس ديك الساعة نهضر معاه نقول له نعيد الحومه ديالي، فهمتي؟ باش عاوتاني ما الثمن مزيان الخاوه. حتى كاع الا بغيتي تصردو تقدر تصردو من سفيان. واخا انا غادي ندير واحد الحاجة، غنقرب لكم الصوت لا يقول لك شي واحد ما سمعتش مزيان. سمعوا. قول لي علاش الخاوه ياك؟ ايوا واخا خاوه ديالي زيار وصافي، هادشي اللي غادي نقول لك ارمان وان شاء الله يكون خير. تفاهمت معاه في الثمن، ايوا صافي. قلت له صارت لك 500 اورو في الاول، ياك؟ انا قلت لك الخاوه ديالي زعما كاين الا كنتي باغي تزيد عاوتاني عاد الثقة ديالك ولا شي حاجة احتاجتي الى سقسي هو الا بغى الدنيا هادي، فهمتيني؟ قول له نصاردو من سفيان وسفيان يعطيهم لك، فهمتي؟ صاردوني انا ولا كتصاردو منه هو ديك الساعة ديك ملي وصلوا لي قال ديك الساعة ديك باش يجي عنده الفلوس ديك الساعة نهضر معاه نقول له نعيد الحومه ديالي، فهمتي؟ باش عاوتاني ما الثمن مزيان الخاوه، ماشي هي كي نخدم معاك مزيان الخاوه، فهمتي؟ المهم تجي تشوف معاه وقول له شنو تفاهمتو شنو وياه. هذا اللي كاين الخاوه ديالو زير. ما كذبش زير. واخا نشوفوا دابا هذا الانستغرام. المهم غنشوفوا دابا الواتساب، هذاك الرقم اللي كنعيط ليه مابقاش خدام. سمعوا الهضرة دابا، غتسمعوا واحد الجزء فيه على ما كيقول هنايا باش نخليكم ما نزربش. سمعوا. هذا الاول. سمعوا الصوت، نعاودو من الاول، نعاودو من الاول باش تسمعوا. اسمع. 500 اورو من بعد الساعة نشوفوا شحال صار ليا، فهمتي؟ يعني انا قدرت الظروف تاعك خويا، ولكن الاحسن ترد لي 500 اورو من تدخل ان شاء الله، ديك الساعة ترد لي 500 اورو الثانية. صافي حبيبي. هذا ال audio الاول، والثاني في نفس ال conversation هذه واتساب، الثاني كيتختلف الصوت شويه، يعني ما كيبقاش كيتسمع واضح ولا كيتسمع مخبي. سمعوا معنا، سمعونا شحال يقول دابا، سمعوا. عليكم يا مرة ديالي، فاهم مزيان بخير، امور هانيه، كيف كان الوالدة؟ المهم غير ما عرفتش شو اسمعني. دابا انت عملتي كلشي، ال dossier عندك واجد ياك، عملتي comparsa di passaporte، comparsa di omologazione di bachillerato ياك، صافي عديت معاهم جوج ديال سمعتوا كيفاش الصوت تخنق، ما بقاش كيما في الاول. الدورات وغتصادم ان شاء الله، وتفاهمنا في الاول ب 1000 اورو، ولكن دابا نتعامل معاكم صار دابا غير 500 اورو، 500 اورو صار لي دابا، ونتقابل في المدرسة ديك الساعة نكمل ليه. هادشي عمري ما عملتوش مع شي واحد من غير انتينا، كيرو باسانا داير مانو تتقدو ديك الساعة نكمل ليه. صافي، وحتى اي استفسار شي حاجة. هادشي عمرو ما عمل مع شي واحد ولا غنعملو معاك انتينا hermano. هادشي راه كيصيفط الحبس عباد الله، والله اخوتي هادشي كيصيفط الحبس. واش كتعرف شنو هو السيد بالصورة ديالو بالصوت ديالو، ودابا من بعد ثاني يدير النمرة ديال الواتساب ما فيها لا تصويره لا والو، دابا كنعيط ليها ما بقاش خدامه، وفيها السيد كيهضر في الاول بحال الصوت ديال مول الانستغرام، والصوت الثاني سد فمو. المهم انا بغيت نحط لكم الفيديو باش تعرفوا شنو كاين. صراحة انا ماشي باغي نضر شي واحد، ولكن كتلقى دري طالب كيقرا في التكوين المهني الله يسهل عليه، قاري وعارف القوالب ديال القراية الله يسهل عليه. كنا بغينا الناس تقرا، ولكن تولي كيطلب منك 500 كيطلب، وكاين شي كتبه راه كاع ما حطيتها. علاش كنقول لكم باقي ما حطيتش الفيديو؟ لان الفيديو فيه كتبه، الكتبة كيقول له السيد مسكين ما عنديش، و 3 اورو كنربح في النهار، والله ما عندي. الدري باش غيطيح ال audio، باش قال ليه ان الوالدة ديالي ان راه بغات تسمع الهضرة حيت لا تخلص، اما كون ما كانش قال هكاك ما كانش غادي يقرا الصوت. الخوت الله يرحم لكم الوالدين، يعني راه هادشي راه بسال وكثر، ولا هادشي ولا يعني شي كيخلع. انا المهم انا الطلب ديالي هو هذا، مع عند الحق كنا حنا في القانون، يعني كنا حنايا عندنا الحق ندافعوا على ريوسنا. فانا كنقول لهاد السيد هذا دير فيديو وبين ان شي كله كذوب ما كاينش، او لا خرج طلب الاعتذار، ولا قلتي هادشي ما كاينش يلا ورينا شحال كتوشي بديك 1000 اورو. قلتي ان هاد الصوت ماشي ديالك ماشي مشكل. كاين واحد الحاجة اللي كاينه عند البوليس، كما كاينه الكاليغرافيه اللي هي باش كيعرفوا الخط، كاينه حتى ديال الصوت، حتى ديال الصوت يعرفوك واش انت ولا ماشي انت. واخا تقول لي غادي نمزح ما غادي نمزح، الاصوات كلها معروفة والناس عرفات. المهم خوتي انا كما كنقول، انا هادشي هذا انا ما publiquيت والو، سمعتكم الصوت، ما حطيت حتى شي حاجة، ما حطيت الصورة ديال شي واحد. قلت ان هذا السيد هذا اللي في المغرب هو طلب مني المساعدة وقال لك اودي شوف الله يخليك هادشي اللي وقع ليا، على طريقه ديك البنت اللي سميتها مريم كوزميتيك، وطلب منا المساعدة. فمن هذا المنبر كنقول للناس كاملين اني انا ريان برا مستعد نسجل 20 واحد فابور في سبيل الله، 20 واحد غنسجلو في المدارس التكوين المهني في الالمانية كما بغات تكون، في اي مدرسه كما بغات تكون، وغنسجلكم في البلاصة اللي بغيتو نتوما. 20 غادي ندير قرعه وغنحط هذيك 20 تعليق الاول، ماشي في هذا الفيديو هذا، في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير لكم القرعة ديالكم 20. والاخت مريم حتى هي غادي دير القرعة ديالها، على الله شحال ديال الناس غادي تحاول تساعد، وكاينين ناس اخرين غادي تساعدوا معنا. كنا خصنا نتعاونوا ماشي نديروا هذا النهب والاحتيال والنصب. كنتمنى الفيديو ديالك اخويا سفيان، نتمنى يا ربي يعني تخرج باعتذار، طلب مسامحة، كنا كنغلطوا، او تبين ان فعلا هذاك العدد كيطلبوه باش نعرفوا هذا الدري هذا علاش انت ما سجلتيش الناس وكطلب هذاك السيد اللي سميتو حسن، اللي يقدر يكون انت وتقدر ماشي تكون انت. المهم حتى نقول لكم الله يعاونكم، تبارك الله عليكم، وردوا بالكم. كان معكم ريان برا، اللهم اني بلغت اللهم فاشهد.